يلا بنات على الباص. والله يا حياة الشقا، أقسم بالله. افتح الوجه، لا عاد تسوي ذا الحركات، ما لها داعي. مساء الخير يا جماعة. طيب احنا الحمد لله أمس تأهلنا نحن والإمارات في مجموعتنا. في اليوم مباراتنا مع الإمارات كذا بالحب، يعني ما حتغير أي شيء في المجموعة ولا حتغير أي شيء في التأهيل، بس مجرد إنه احنا عندنا مباراة في الجدول بنلعبها، قاعدين نلعب ونحن مبسوطين اثنيننا، مرتاحين ولا في أي pressure. فاليوم أول مباراة حيلعبوا سارة وأريج ضد البنات هناك من الإمارات، بس إن شاء الله برضو بإذن الله نفوز. بس اسمعوا، لا تحسبوا احنا اليوم ما احنا اصحاب، هذا رقم واحد. اثنين، ابتداء من هذه اللحظة قطع العلاقات لمدة ساعتين، بعدين نرجع حبايب. يلا good luck، good luck. بسم الله. بسم الله. Yeah, it works. بسم الله، بسم الله، بسم الله. Yes! خدمات العنود، شكرا. فريقنا الثاني بيسخن ورا. اليوم انا وعنود كذا قاعدين رجل على رجل. اي طلبات في المحتوى، اي طلب في اي سؤال تفضلوا، انا نجاوبكم. يلا الان. Wow. Very good. Wow! Wow, wow, wow! Amazing! بدت العلاقات، ألف مبروك. هنا النقطة النهائية ولبنان يتأهلوا. Game, set and match. لبنان. 7-6, 6-4. أنا خلاص، أنا خلاص، ما خلص البطولة. ممكن أقول بطولة جديدة بيبدأ. دحين احنا اللي راح كوم واللي جاي كوم ثاني من بكرة، موال ثاني. أول شيء بقول لك إنه أنت اليوم لعبتي لعب، أقسم بالله لعبتي لعب. أنت، أنا نفسي أتكلم إسباني معاكي، ما نفسي أتكلم اليوم معاكي شيء ثاني. Hola, mi amiga. Hola amiga. Mucha, mucha bien. أنا ما أعرف أكمل أكثر من كذا، خلاص. كمان والله خلاص. بس والله العظيم game أريج Wow. Thank you, thank you. Wow, wow, wow. دائما اطلع من ال bench اشوفك انت وعنود. لا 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 لا، amazing game, good job. بكرة نبغى نفس الشيء. Let's go. إن شاء الله يا رب. يلا يلا ادري. Again, again. If we qualify. If we qualify. Girls, top 8. Adrian, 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 Adrian. يلا يلا ادري. Again, again. If we qualify. If we qualify. يعني bring, bring, bring. يا صباح الخير. طبعا مسوين اليوم ceremony لكل ال top 8. من تاريخ 20 إلى 24 أكتوبر الجاري. لها فبكم تكون بلد ثراء. والموج عالي السباح وعوم، واللي يعيش بقى ما يشوف، من صغري عارف انا مين وفخور.